لا يخفى على العالم أجمع ما يعانيه أهالي مدينة مصراتة، وتتجلى أقصى صور هذه المعاناة داخل أسوار المستشفى المركزي بالمدينة، والذي التقينا من داخله مدير الشؤون الطبية بالمستشفى ليصف لنا الوضع الطبي بالمدينة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لوضع المستشفى، مستشفى مدينة مصراتة في الصيانة منذ عامين، أي لا نملك يعني مستشفى، وكنا في مجمع للعيادات الطبية هو اللي استقبل جميع الحالات سواء الجرحى أو الشهداء، ومعظم العمليات تمت من خلاله. وكان بالنسبة للمخزن الأدوية طبعا في المستشفى اللي هو في حال صيانة، والتي متواجد به القوات حاليا محتل، وسمعنا أن تم تدمير المخزن. بالنسبة كنا متواجدين بمجمع العيادات الطبية، وهو طبعا عبارة عن مستوصف بسيط، وكانت في جميع العمليات تجرى فيه، ووجدت عمليات بدرجة إن 5 عمليات في آن واحد، وتم إجراء العمليات في حجرات غير معدة للعمليات. ولكن تعرض هذا المجمع تعرض للقصف، مما اضطرنا أن ننقل المرضى في خلال الليل وبسرعة قصوى، وانتقلنا إلى عيادة أو مصحة خاصة، وهي تحوي أقل من 50 سرير، ولا يوجد في إمكانية إسعافات الطوارئ، مما اضطرنا إلى أن نقوم بمعظم عمليات الإسعاف والطوارئ موجودة في خيمة خارج العيادة. فالوضع صعب جدا، وإمكانيات طبعا ضعيفة. الطاقم الطبي حوالي أكثر من 40 يوم يشتغل بخلال 24 ساعة، ومشكورين طبعا الجراحين يعني قايمين بعملهم، لكن في ضغط عليهم كبير جدا. يوجد نقص حاد جدا في بالنسبة لجراحي العظام وجراحة الشرايين، حيث أن لا يوجد عندنا أحد متخصص بجراحة الشرايين وجراحة المخ والأعصاب. وتوجد عمليات يعني تحتاج إلى سرعة إجراءها، وخاصة في عمليات جراحة العظام، ولكن لا توجد إمكانيات. يوجد نقص حاد في أدوية التخدير، أدوية خاصة بإجراء العمليات، كذلك معدات العمليات سواء كانت خاصة متعلقة بجراحة العظام، يوجد فيها نقص حاد جدا. يوجد نقص في أدوية العناية القصوى، كل ما يتعلق بأدوية العناية القصوى. يوجد نقص في المضادات الحيوية الوردية، نقص حاد جدا. بالإضافة إلى أن طبعا الماء مقطوع عن مصراتة أكثر من أسبوعين، وتم نقل المياه بصعوبة من خلال السيارات للمصحة. عندنا نقص في الأجهزة المهمة زي أجهزة التنفس الصناعي، أجهزة الصدمة الكهربية، أدوية الأجهزة الخاصة بإجراء العمليات الطبية. عندنا نقص طبعا بالنسبة للجهاز اللي يتم، وهو الجهاز المونيتور اللي يستعمل فيه طبعا خاصة جراحي العظام. عندنا جهاز يعني متآكل هو اللي يتعاملوا به حاليا، ويوجد به أعطال كثيرة. احنا نتقدموا بطلب عاجل من المنظمات المدنية العاملة في مجال الإغاثة، منظمة الصليب الأحمر، ومنظمة وكذلك الهلال الأحمر، وإحنا نتمنى يعني كذلك من الأخوة الأطباء بدون حدود إمدادنا يعني بأطباء خاصة في مجال جراحة العظام وجراحة الشرايين والمخ والأعصاب. وكذلك عندنا عمليات تحتاج إجراءها يعني وعلاجها خارج من مدينة مصراتة. نتمنى أن يتولوا الأخوة بقدر الإمكان، وخاصة الأطباء الموجودين ليبيين بالخارج، السعي في نقل المرضى وعلاجهم خارج ليبيا بقدر الإمكان، حيث يوجد طبعا منفذ البحري، منفذ قصر أحمد، من خلاله ممكن إمكانية
نقل المصابين والجرحى، بالإضافة إلى إمكانية أن سمعنا أن سيتم توفير مستشفى عام، ولحد الآن يعني مازال يعني في تأخر كبير جدا. بالإضافة إلى طبعا يوجد نقص كبير في في أغذية الأطفال والحفاضات والمواد الأولية عموما في مدينة مصراتة. فطبعا الوضع صعب جدا في مدينة مصراتة، نظرا لكبر المساحات المدينة وعدم تواجد مستشفى كبير لاستيعاب الحالات. بالإضافة أننا نقدم بنداء طبعا للأخوة في جميع أنحاء العالم لإنقاذ الأخوة المصريين المتواجدين بقصر أحمد في أسرع وقت ممكن. بارك الله فيك دكتور. ونبغى نسأله بس على حاجة بسيطة، يعني عندكم إحصائيات دقيقة إحصائيات يعني مش حتى دقيقة لعدد الجرحى والشهداء داخل المستشفى منذ بداية الأحداث؟ يعني والله توا بالنسبة منذ بداية الأحداث يعني معظم حتى لجن حالات، يعني مش كل الحالات، في حالات نسمع بها يعني إن تم حتى شهداء يعني ما قدروش يعني ينتشلوهم من أماكن يعني نظرا لتعرض عمليات القنص متكررة، وفي حالات طبعا مصابين في أماكن ما وصلتش إلى المستشفى. لكن في خلال ما قارب من يوم 18/3 لحد الآن يعني أكثر من 140 شهيد، بالإضافة إلى أكثر من 1300 جريح. وفي طبعا جرحى اللي هم إصاباتهم بليغة جدا، قطع بالأطراف، إصابات بالرأس، بالعمود الفقري، إصابات عصبية، إصابات للشرايين. فحالات صعبة جدا وتحتاج إلى إمكانيات كبيرة. ونظرا قلنا إن إحنا لا يوجد مستشفى من أكثر من سنتين، لا يوجد مستشفى بمصراتة بمعنى المستشفى يعني. بارك الله فيك دكتور. نبو كلمة بسيطة هيك نداء، عرفنا أنك أنت وجهت نداء لمجموعة من المنظمات والجمعيات الحقوقية، ولكن نبو كلمة موجزة مخصصة وذكر بعض المنظمات توجه للنداء بهالخصوص. والله يتوجه بالخصوص يعني للصليب الأحمر الدولي والهلال الأحمر الدولي والهلال الأحمر العربي، وإلى الأطباء العرب والأطباء الليبيين المتواجدين بالخارج وأطباء بدون حدود، إلى التعاون في توفير المستلزمات الطبية والأدوية من الخارج وإرسالها إلى منفذ مصرات البحري، وإمكانية تواجد جراحين وخاصة في جراحة الأعصاب، جراحة الشرايين وجراحة العظام نظرا للنقص الحاد جدا، وإمكانية نقل المصابين عبر المنفذ البحري للعلاج بالخارج قدر الإمكان. بارك الله فيك. ثم حاولنا التجول والاطلاع على أحوال المصابين داخل المستشفى، ونحاول نفهم منهم ماذا الإصابة ونوع الإصابة ومنين جاهم الضرر. السلام عليكم. اسمه كريم محمد مصطفى العريكة. محمد، شنو نوع الإصابة؟ والله إصابة بشظايا قضيبة هاون في البطن، في الرجلين الاثنين وفي اليدين في الظهر. وكنا احنا لما عرفنا ان كتايب القذافي ياتينا جايات من جهة زريق في المدخل الغربي لمدينة مصراتة، سجدنا غادي للجبهة شقات، جتنا قذيفة هاون وغدرت بينا ضربت. هاي شنو الطباش قالوا على الإصابة البسيطة ولا شنو؟ لا قالوا إن شاء الله إصابات تعالج، داروا لي عملية للشظية، مروا لي بطني عمليات وداولي الجروح اللي في يدي وكراية، وعندي ممكن هنا عملية على العصب، ممكن قطع أنا في عصب ضربة في شظية، ممكن نعمل بيدوا لي عملية. محمد من مكان قلنا شنو رسالة توجهها للمنظمات الحقوقية والمنظمات الإنسانية في العالم؟
والله الرسالة واضحة، يعني إن مساعدة أول شيء مساعدة المرضى هذيما اللي قاعدين يعانوا من نقص في الأطباء والدواء. يعني بارك الله فيهم من الأطباء والناس اللي في مصراتة، يعني قايمين مجهودهم زيادة فوق المجهود. وكلم يعني المجتمع الدولي إنه يساعد الناس في مدينة مصراتة باش ما تحدثش مجازر ثانية لقدام. بارك الله فيكم. الحمد لله، شكرا لباس عليكم. شكرا، بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لا بأس يا أخي. الحمد لله. بكرة شفنا الحالة صارت شنو مدى الإصابات؟ الإصابات عن بالك إحنا لو أنت وحدنا نخصم، واحد يدنا انتهت ويد الأخرى عندنا فيها طرفين ولا ثلاثة. هذا اللي في هذا والخصوص اللي بكاين. وين كانت الإصابة؟ إصابة في أول مدخل المحجوب. والحقيقة يكون الله في عوننا. العالم يتفرج، العالم العربي والعالم الأجنبي، وهذه أمم متحدة، وهذه معناها وين الأمة العربية؟ وين قوات أمريكا؟ وين قوات بريطانيا؟ قرنزاتنا هذا يحاوموا الطيارات على الفاضي، ولا حاجة عملنا يا ابن عمي. شنو اللي عملنا؟ نفذ الحاجة للشعب، الشعب يدمر فيه تدمير، شردونا من بيوتنا، شعر قدنا الليل للنهار. شيل الحياة بتاعنا احنا هذي. دول اللي جايين يجيبوا في قوات وحطوا فيها في بلادنا يستعرضوا بقواتهم. لا، خلي الموت موت، خلي الموت يطلعوا وخلونا نموت في مكاننا. صراحة ان شاء الله بالجميع. ان شاء الله لا بأس عليهم. لا بأس. اولادنا وحياتنا احنا نقعد محددة. ليش؟ موتش بالله، خلي الموت فوقنا، ولا نبوا اي قوات ولا نبوا اي حاجة، ما مش منفذ شيء. ان شاء الله يتفرجوا علينا تفريج. زنقة فرد بيت شارع ندمركم. وقال الكلام هذا في الاذاعه ما دركش فيه قدام العالم، نسمع له شاف. وين نمشوا احنا؟ هي الله صبر الله الجميع. احنا اللي مات واللي عاش حي عاش قاعد. مهما كان احنا نعيش حتى 1000 حتى مليون في الجمهوريه، المهم نلتقم وخليج مهما كان تمن. حتى مليون بس هيك. في ليبيا ممكن يقعد مليون استاذ. هم نساك من الصورة هذه. الله يبارك فيك. ان شاء الله جميعا يا ابوي. يبارك فيكم، متشكرين. فريدوم جروب بتاريخ 30 من مارس من داخل مستشفى مصراتة المركزي.